يا صباح الفل. الحلقة دي واحدة من أهم الحلقات اللي ممكن تشوفها، لأن هكلمك فيها عن كلمة سحرية مكونة من حرفين. الكلمة دي كفيلة إنها تنقذ حياتك من آلام نفسية وضغط كبير جدا. كلمة رغم إنها بسيطة لكنها سيف ذو حدين، يقدر ينقذ أو يقتل، وعشان كده هتحتاج لحكمة وفن في استخدامها. باختصار هكلمك عن كلمة لأ، وإمتى وإزاي تستخدمها. أنا نادي، ودي حلقة جديدة من فكرة الصبح. في البداية عاوز أرحب بأي حد جديد بيشوفني لأول مرة، وعاوز أقولك باختصار كده أنا بقدم هنا في فكرة الصبح أفكار الهدف منها إنك تطور في شخصيتك وتغير حياتك للأفضل. فلو مهتم بالنوع ده من المحتوى انضم لينا واشترك في القناة وفعل النوتيفيكيشن. بنسمع كتير نصايح من الناس الناجحة بيقولوا لنا فيها لازم نتعلم نقول لأ، وإن الموضوع هيفرق في حياتنا كتير جدا لأنه هيتيح لينا المزيد من الوقت وهيقلل علينا كتير من الضغط. لكن عمرك سألت نفسك إيه هي قصة لأ معانا كبشر؟ الحكاية بدأت لما كنا صغيرين وبدأنا نعبر عن اللي جوانا في مواقف بسيطة، زي مثلا موقف فيه بتطلب منك مامتك انك تلاعب ابن خالتك معاك باللعبة بتاعتك، فبتلقائية الأطفال تقول لأ، وهكذا تتكرر المواقف اللي فيها بتعلن انت كطفل بكل حزم رفضك لفعل معين. ومع تكرار المواقف دي أهلنا مش بيعجبهم فكرة إننا نقول لأ، فبدأوا يحاولوا معانا إننا نبطلها من خلال ربط الكلمة دي بفكرة إنها بتزعلهم وبتزعل الناس اللي بتتقال لهم، وهكذا اتغير مفهومنا عن كلمة لأ، وبقينا بنزعل لما بتتقال لنا ومش بنحب نقولها لأي حد علشان ما يزعلش مننا. وكبرنا وكبرت معانا الفكرة، ومع شوية تأثيرات تانية وخبرات دعمت الفكرة بشكل أكبر، وبقينا عايشين في ضغط كبير بين إن أقول وأتعب وأتضايق، أو أقول لأ والشخص التاني يزعل مني وابتدي أحس بالذنب. وللسبب ده بقينا في أغلب الوقت نتجنب نقول لأ، فبقى وقتنا بيضيع في حاجات مش مهمة لمجرد إننا مش قادرين نقول لها لأ. مش قادرين نقول لأ للتليفونات اللي بتجيلنا في أي وقت علشان اللي بيتصل ما يزعلش، ومش قادرين نقول لأ لأماكن مش بنرتاح فيها لما بنروحها علشان أصحابنا بيحبوها ومش هينفع نزعلهم. وهكذا لغاية ما بقت حياتنا بتضيع مننا تقريبا. ولما بدأت حياتنا تضيع في الحاجات اللي ملهاش لازمة دي والضغوطات ما بين ولأ، بدأ احتياجنا لكلمة لأ يبقى ضروري، بقى احتياج من أجل الحياة. في الكام ثانية اللي فاتوا حاولت أحكي لك باختصار كده قصتنا مع كلمة لأ، وفي الحقيقة أنا عارف إن أغلب الناس اللي بيشوفوا الحلقة عارفين كل الكلام اللي أنا قلته ده، لكن اللي محتاجين نعرفه أكتر هو إزاي نتعلم نقول لأ. علشان كده في الجزء اللي باقي من الحلقة هقدم لك فيه شوية نصايح هيساعدوك تتعلم إزاي تقول لأ. أول نصيحة هي قلل من سقف توقعاتهم، وفي النصيحة دي هنستهدف إننا أصلا نقلل الحاجات اللي ممكن تطلب مننا، وبالتالي ما نحتاجش نقول لأ كتير. وده طبعا هيتم لو انت قللت العشم فيك. يعني مثلا لو رحت شغل جديد ما تحاولش تخلي علاقتك بزمايلك فيها عشم كبير، وبكده مش هتلاقي حد جاي يقولك اعمل التاسك دي مكاني مثلا. ونفس الفكرة في أي علاقة جديدة، حاول تحط لها حدود في الوقت وفي الطلبات، وخليك عارف إن طول ما سقف التوقعات قليل كل ما الطلبات هتكون أقل. وعشان أوضح الفكرة أكتر تعالى نعمل مقارنة ما بين شخصين موجودين في نفس الشلة. الشخص الأولاني بيدي أولوية لشغله واهتماماته الخاصة، فمش بيوافق على كتير من الخروجات وطلبات أصحابه. الشخص التاني اللي موجود في نفس الشلة عكسه تماما، مش بيقول كلمة لأ خالص لأصحابه. تفتكر لو الاتنين اتطلب منهم طلب والاتنين مش هيقدروا يعملوه، رد فعل باقي الشلة هيكون إيه؟ صدقني رد الفعل هيكون صادم، لأنهم ساعتها هيدوا الأعذار للشخص الأولاني ومش هيزعلوا منه أصلا. أما الشخص التاني فهيزعلوا منه ومش هيدوله أي عذر. عارف ليه؟ لأنهم مع الشخص الأولاني سقف توقعاتهم قليل جدا، ومع التاني سقف التوقعات عالي جدا. فحاول تكون زي الشخص الأولاني في علاقاتك، لأنك بالطريقة دي هتقلل على نفسك الضغط والطلبات، وفي نفس الوقت كده بتحافظ على علاقتك إنها تكون صحية. طيب لو أنا أصلا بتعامل مع ناس سقف توقعاتهم خلاص بقى عالي والعشم فيا بقى كبير جدا، أعمل إيه؟ الموضوع هنا بصراحة هيبقى أصعب بكتير، لأنك هتحتاج تقلل سقف التوقعات، وده مش هيجي بسهولة ومش هيجي من أول موقف. لكن كل اللي عليك في المرحلة دي إنك ترفض وتقول لأ لكل الطلبات اللي مش هتكون مناسبة ليك، ومع تكرارك للرفض والتزامك بيه هيبتدي الطرف التاني يتأقلم على الحدود الجديدة، وبالتالي سقف توقعاته وعشمه هيقل، وهتقل معاهم الطلبات اللي من النوع ده. تاني وأهم نصيحة
ما ترجعش في كلمة لأ. بعض الناس في حياتنا لما بنقول لهم لأ بيضغطوا علينا بطرق كتير، من ضمن الطرق دي مثلا انه يزعل منك او ما يكلمكش او يتغير معاك لغاية ما تنصاع للطلب بتاعه. ودي بقى اكبر غلطة ممكن تقع فيها لو اتراجعت عن رفضك، لانك في الحالة دي بتأسس لطريقة ضغط عليك وهيفضل يستخدمها معاك في كل مرة هتقول له لأ او مش قادر. علشان كده لما تقول لأ على حاجة مش هتقدر تعملها اوعى تتراجع مهما كانت ضغوط الطرف التاني، طالما هي مش مسألة حياة او موت طبعا. النصيحة التالتة، قولها من غير أعذار ولا تبريرات. في طرق كتير ممكن نقول بيها لأ، لكن أختارهم الطريقة اللي بتكون بتبريرات وأعذار. زي مثلا حد من أصحابك كلمك عاوزك تساعده في حاجة لكن أنت مش هتقدر تساعده، اوعى في الحالة دي تقول له انا ممكن اساعدك بس للاسف انا مثلا في مشوار بعيد، لانك كده بتفتح مجال انه يلاقي حل لعذرك، زي انه يقول لك خلاص هستناك لبكره. مشكله الطريقه دي انها بتضغطك وبتخلي الطرف التاني عنده امل انك تساعده، لكن لو انت قلت له بكل بساطه انا مش هقدر اساعدك هتكون قفلت الموضوع تماما. النصيحة الرابعة وهي الهجمة المرتدة، ودي استراتيجية ممكن تنفذها مع الناس اللي صعب تقول لهم لا، زي مثلا مديرك في الشغل، وفي الاستراتيجية دي هتقول لا بس من غير ما تنطق الكلمة نفسها. زي مثلا مفيش مشكلة هعمل كل المهام اللي مطلوبة مني بس عشان اطلعها بأفضل جودة هحتاج وقت اكتر، فلو انت مستعجل ممكن تخلي حد يساعدني فيها علشان ننجزها اسرع. وفي الحالة دي هيكون عندك 3 احتمالات، الاول ان مديرك يخلي الديدلاين بعيد شوية، والحل التاني ان مديرك ياخد تاسك منهم ويديها لحد تاني يعملها، والحل التالت وهو بعيد شوية ان مديرك يزرجن ويقول لك لا هم دول وهتخلصهم في ميعادهم، ساعتها هتكون اكتفيت بشرف المحاولة. لكن الفكرة في النصيحة دي تحديدا انك ترمي الكرة في ملعب اللي قدامك، ودي هتزود الفرص في انه يعمل اللي انت عاوزه. دول كانوا 4 نصايح علشان يساعدوك تتعلم تقول لا، خد منهم الانسب وطور عليهم علشان يكونوا مناسبين ليك اكتر. كمان عاوزك تعرف انك لو بدأت تقول لا للحاجات اللي مش مناسبة ليك كده هتبدأ تنشر الثقافة دي مع الناس اللي حواليك، وساعتها كلمة لا هتبطل تضايق الناس وهيكونوا متفهمين انه عادي لو انت مش فاضي. وعاوزك تخلي بالك برضو علشان ما تقعش في الفخ وتقول لا عمال على بطال، لانك ساعتها هتكون بتستخدم كلمة لا غلط وده هيخليك شخص منعزل. فلازم تستخدمها بحكمة في الحاجات اللي بتضايقك او مش هتقدر تعملها فعلا، وخليك فاكر ان الهدف اصلا اننا نرجع التوازن في حياتنا ما بين ولا. اتمنى ان فكرة النهارده تكون مفيدة ليك، ولو استفدت فعلا حاول تفيد غيرك من خلال مشاركة الحلقة على السوشيال ميديا، ويا بقى لو دعمتنا بلايك وكومنت. وما تنساش شعارنا اللي بيقول اليوم افضل من الامس وغدا سيكون الافضل. صباحك فل واشوفك في حلقة جديدة من فكرة الصبح.